اقصد شباب سافرت لمصر، راح اشوف رمراهات، هسه شوفوني وياكم. طبعا هذا المصري يسوحوله اسطى، مو يسطى، اسطى، ما ادري ليش. انت اسطى بديوك. ها شوفي يا يعلق لي، ولي ولي. شوفوا هاي المنشآت مالتهم، شوف هاي منشأة، هاي ما شافنا عم يتمرون، ما شافنا بالعراق. طبعا ما اقدر اتصور انتم شلون سافرت، لان السعر راح يروج عليكم الفيديو كله. بالرجعة ان شاء الله اصور لكم الرجعة. تعالوا نشوف الاهرامات. وين انت؟ هناك. شنو هذا؟ رئيس مخلينا مع السيارة الطويلة كانها عودة بالماسحة. هذا هو الأهرامات، يقولون منه تقدر تنزل تفتر عليه. أنا أشوف الصحراء أمشي، طبعا حاطينه هنا نصعد. يا الله، صار ازدحام مع التاكسيات. عبرني يا علي، عبرني. لا لا لا، وين هسه بدي نروح؟ منه اكو قلعة، ما ادري شو يسمونها. طيب شنو؟ ولك هو شنو؟ هسه وين ما اروح منشأة قدامي. رايح المصر، رايح الكربلي، شنو هي؟ ترى ما راح ازور هيك، رايح اتونس وارجع. شوف طول واحدة ورا الثانية. خلنا نطبق، اشوف هذا الفندق، وانا هم اريد فندق ما حد يدخل بس انا. يلا نروح نشوف الدنفق، خلينا نشوف الدنفق. شغل هذا هو الدنفق، اقصد الفندق. وصلنا للفندق. اوه خوش غرفة هاي، فيها تلفزيون، فيها صور، هاي صورة شارع، صورة شارع، صورة شارع. هذا شنو هو؟ شارع حاطينه عندنا. تواليت. اكو فندق رحت له كم السهال كلش، زربت من نص الفندق، قالوا لي اطلع برا. السهال مروجنا هاي الايام. شنو ويا شنو شنو السهال جاني، السهال جاني. زب المجابة، زب المجابة، زب المجابة. يا بنت درست الخزينة مالتهم، راح يطردوني يا عمة، راح يطردوني. أنا أطلع برا أحسن ما يطردوني. سهل يسهلوني، يسمون إيه، يطردوني سهل. شوي يضوق معي هم يعني، وأنا من الطفل ما يمشينا من زربين بي. شنو هالريحة؟ إلا أعرف شنو هالريحة، خلنا ننزل جوا أعرف شنو هالريحة. شنو هاي؟ ذنبي شي ما أقدر أقوله. موبايلي أركب، نسيت موبايلي بي وأنا ما أدري. اركب اركب، وين سيارتي؟ وين هذيك السمعة؟ يا اسطى ايش فيك تركض يا اسطى؟ يا اسطى يا اسطى نروح. هذا مبين مصري وجاي هنا، قصدي مبين عراقي وجاي هنا. مبين كسروا اليد، هاي يا شيء كسر. سوي الباب. السيارة مو من عوارك، شفت واقفة شنو عدالة واقفة. المصريين ما يقعدون راحة، الملاحظة يقعدون يعني يقعدون. شنو؟ الوزارة كلها هنا، وزارة الداخلية كلها هنا. هذا منو شاف؟ ولك هذا احمد محسن. تعال احمد محسن، احمد محسن، تعال، اوقف اوقف، تعال، ارميك ترى ارميك، عندي مسدس. احمد محسن اطلب فلوس 50,000 ما اعطاني اياهن. تعال اركب مسيها ولا ذبي ذبه ورا، ذبه ورا. يا يابا، البيت خلص من الحبة. يمه، هاي البزون مالتهم، هذا البزون مو يسمونه؟ ايه البزون اعرفه. القلعة، قصدي القلعة، نشوفها ونروح لأهلنا. وين داخل؟ وين وين قام يتريق. نروح لهنا، نروح على السريع. يلا، شفنا مصر وشفنا احمد محسن شيء ما اعطاني فلوسي. يا وتونسنا على الأقل، تونسنا بدون فلوس. يلا نتوكل، وودعنا مصر اللي خلت بي السهال. والله ما أدري طبيت لها السهال هذه علي، لا تكون مو بنص الطريق، بنص الطريق من جيت كم السهال هيك عندي عصني جاس. ها مو بدون جاس يا عمي، جاس ما قاعدين. يا الله، راح نطب العراق. وقف وقف شوي شوي. عندك غريب. يما السهال، السهال هاج علي. يما السهال، يما يا خش خلينا بسرعة الوجارة، لف الوجارة ولا نلف الوجارة. ايه خلاص. شوية هاي تحمي كله. بويا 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 يا يما. 2,000 years later. يا يما، نكملها للصبح، ولكن الصبح اروح اكمل. 2,000 years later. ايه خلصت خلصت، هسه ما يهيني. انا البس بجامي يا والنهاية. ايه هسه لبست بجامي، بس كون ما خامطين السيارة. ايه هاي هي، يعني اذا خمطوها بعد شلون ارجع مشي؟ هذا خط سريع، شلون ارجع مشي؟ يلا نتوكل. خل هاي، ما غسلت ايدي، خليني اغسل اغسل. غيري ما السهل ضل خرخر. وخلنا نركب، خلنا نروح البيت بسرعة.